هذا هو الناس امهاتي. والله لقيت ابو عبير قلت له ابو عبير ما ضل وقت راح نبات بالبقاله. ابو عبير اي من يسال امن يقول احنا على الموصل رايحين. رجاء لا احد يجيب طاري نخيل بغداد، لا احد يجيب طاري موصل. قال موصل وين؟ على صبار. لقيت الباب صبار، طلع صبار يرعش. الله جابك ولا شرب ولا كان يبشدك سريت انا ضربك. الانتخابات 14 هذول انا ثقف الواحد ما ثقف. جاب 3 اصوات مثل ما قلت لهم. قالوا حاضرين لك بشقه ما كسريه بحاجه نشوفك نضربك. ان شاء الله ما العصافير. نعم قالوا لا متسع ما خنازير تاكل. دول وياك خطار عيب. هلا بالخطار والله تلاقينه نروح بجيب صبار. ايه صبار عاد هو سالته على الازلمه شو تعرف اسمه؟ نقول يندل قلت له كان نروح ابو عناد. نادينا الزلمه برا قلت له يا ابو فلان الفلاني حرمت اسمه قحطان؟ ما اعرف والله. حمد الحمود الزلمه اللي بسد الحلوه حمد الحمود محمد الحمود حمود الحمد هالشكل اسمه. يا ابو فلان ايش تعرف اسمه؟ حرمته. يقول حرمته اصلا هي ما تعبون واخوته ما يقبلون وخلوا يولي يسوي في الكيف. كان يطلع اخوه يحيط لي يقول انت بدال ما تودي نفرات من هي اللي قال ما تجيب لنا منقاد نفرات. والله النفر من غاد بكم قال حوجه طاب وما يجي. أثاري هذا هو الهم الدليل. نعم. ورجعنا على صبار. تعلم صبار شان بالحرس الخاص. نعم. صبار يقول احنا 8 ولد وابونا كلنا انتشابه. هل من تشوفوا تقولوا انت اخو صبار لو ابو صبار؟ بيت العبد الغني كلهم تشابهون. صبار يدق مطبق يقول ابويا جاء على الحويجه كل ما واحد يشوفه ابو صبار يقول يا ابو صبار والله ونعم. قال طارشين 3 4 قال تشرب بالطارش الخامس تعال سولف لي خريان شو نسوي من الصبح ونعم. قال يا ابو شو دق على قال كيف هذا العجيب؟ قال ليش شايف تشتني شايف الايه؟ قال زلنا انا في القهورين. اي والله. هذا صبار. يا بس رفعه حلو علي. صبار قال تطوع للحرس الخاص. قال طفل حرب 88 قال شاقلين مدري منهم. صبار يدق مقبل قال قفتني سياره واني بنادى الصيد بغداد. قالوا الدبشه كلها اعضاء فروع والحمل اعضاء شعر. قالوا كلها دبش وكلها تكارته كفر الى اليد كله كفر يضرب رجله كفر. قالوا يجي اخو هذا الصغير يقوم يمشط فوقاني. قال سلقني كيس بفشيقه هاتش بيه. قالوا كشم ايه هو اخو هذا الصغير مو ابو عداد. احنا على الولد. لا هذا لاحش. لا ذاك واحد ذاك ما يجي. ايه لا على ولادهم. قالوا قوم قال سلقنا بصليه جوانك شم بجامتي. لا قالوا يرمي بالبي كيسان وياه لا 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 لا. قال خلص مشى ينطون مسدس تنوير ويسلقنا بفشق التنوير وتجي بكفشة واحدة من اعضاء القيادة. قالوا انا تبرقت. قال انا جوا المية قال تكبش الكارتة وينه ملعون الرب الشاعر وينه؟ انا ما اخذ بس الشاعر ملك هذا طفوه والله. الشاعر وينه؟ والله صبار قال ابوي قال صبار روح عالطارقية جيب لنا الشاي بفلان. عليه قال تاي خصي لنا الجحش جوردنا. قال واجه قال شايف عروبة 80 سنة يمكن. عم ابوي يسلم عليك بن عبد الغني ابوي يسلم عليك وعقنا جحش قال خصي لنا اياه. قال لي جيب لي العلاقة. قال اخذنا الفضول ضحكت بالعلاقة خب بازي خيط شعر والشباب شرق زلات شفرة
وحطيت العلاقة وشابر شوف سديت الباب وجبته. صبار هو يرعش لحاله. صبار كان بالعوجة حرس هو سولف ايه قالوا كان تطبج المارسلس فتحنا 4 بوب وحضروا صدام ووطبان والنسوان والنسوان وياهم سجوده واخوتها يمكن اسماء ايه قالوا اني قمت نادي استعد استريح قال هري منطق هري قلت اسعفان قالوا وشلون انا قالوا الحماله تضرب بشر طق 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 قال شلونكم ولدي حديد سيدي قال خذ جيب راح تقعد عليك لا تخاف طق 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 ايوه والله صبار قالوا هم اطبان سالوا قال هو سال لا رئيس سالوا والله قالوا شو بيتك صغير قالوا شو بيتك صغير قالوا مو الفرا قالوا الفرا ادفعها على ابو عجيل قال يدفع الفرا على ابو عجيل قال سيد صبار بس بتجي عند الفراوه ابو عجيل قال له على كيفه قال له ابو عجيل شايلهم يدفع الفرا عليها وكمل البيت كمل وتسع يجر مسدس يقول سلم الواجبين اللي يدفع الفراوه ايوه من ضمن الدفعه يحط صباحه مو يدفع الدرب ايوه والله قال صبار قال احنا 8 جضعنا الجحش وقام الشايب بالشفره يقطع اورده ويشد اورده ويخيط حط اشرق شده حط خبه البازه نقول اسبوع وشيلوا الخياط قال والله اسبوع شلنا الخياط قلنا الجحش ما اعرف السالفه شنو له ذكر وله مثال بس ياكل ويصور قال عمامي قالوا صبار ما تجيب لنا هذا الشايب تخص هم جحشنا والله هم جولدنا عشان نجيب الشايب انا عارف معود خاف ما خاف والله نجيب علي وشفت شلون يقطع شلون يسوي انا عارف جيبوا لي شفره وخيط شعر وزلات وخبازه وانا اسوي لكم اياه قال هم عمامي جروحه وجحش قالوا قمت اقطع اورده واشد اورده حطيت هذا شديته مو اسبوع 3 ايام وشلون هذا خص انتهى قال يابا 3 ايام وشنو الخيط قلنا الجحش مقوم بدور له العاب قال اثاريني رابطه مباشره هذا هام تعصب لمين هام جيب مواعين الليل اكو مواعين عود؟ اي يا سجاد لا تقلل الله واحد يجي يربط لكم مطر مطر لا تطول راح اخابر صبار خليه يجي يسوي لكم انا ما عندي شيء ابغى حاجه وانا اشرقات وين يقض وين العثار الخيط وين ايوه همام وعندي 10 كتب وخلصت السالفه والسلام عليكم لا ما خلصت لا بعد علي والله لا وصلنا عبد علي القوي ولا مدري ايش مرمحتها تمرمح علينا سولف الدجاجه لا بيدها مال بعد